وبعد ما طاب الطويجين ديالنا فهذه هي الطريقه كي تيجي. يا السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد، فيديو على قناه الشاف ياس فود اللي فيه طريقه تحضير الكفته كواري، كفته السرديه اللي كنديروا في الطاجين. طريقه اللي رائعه كتجي ومختلفه اللي كتعجب الكبير والصغير. وندوزوا للمقادير. بسم الله. كناخذوا السرديل اللي حيدنا ليه القشره وغسلناه مزيان بهذه الطريقه هذه. الروز كلاصي تنديروه مسلوق حتى هو، الحامض، شحمه ديال الكلوه، القزبور والمعدنوس، مطيشه محكوكه، ثومه، طوماط كونسونطري، التحميره، الهريسه، الكمون، الخرقوم، البزار، الملحه، القزبور اليابس، اعشاب منسمه. وبالنسبه للاعشاب المنسمه اللي ما عندوش فهو يدير ورق سيدنا موسى والزعتر والزيت. كناخذوا السرديل ديالنا اللي كنطحلوه هو الاولاني. بسم الله. وراه زدنا حتى الشحمه هنايا ديال الكلوه مع السرديل اللي كتعطي النسمه وكتعطي البنه. كنديروا الكفته ديالنا اللي طحنا بهذه الطريقه هذه في واحد البول. نديروا تقريبا واحد 2 معالق ديال الحامض، 2 معالق تاع القزبر والمعدنوس. الهريسه كنديروا راس تاع معلقه، تقريبا راس تاع الثومه، معلقه صغيره ديال التحميره، معلقه ديال الكمون، نص معلقه تاع القزبر اليابس. وبالنسبه للقوام فهو كيبقى على حسب الكونتيتي، وتيبقى داكشي اختياري بحال الحار على حساب الانسان اللي كياكل الحار غادي يزيدو كل واحد على حساب الاختيار ديالو. ونص معلقه ديال الخرقوم، ومعلقه تقريبا ديال الملحه. كنخلطوه ونديرو تقريبا واحد الكاس ديال الرز، فحتى الرز فهو كيبقى اختياري. ونخلطوه مزيان ونخليوه جانبا دابا باش ندوزو نقادو لاصوص ديالنا في الطاجين اللي غادي تشحر. هي الاولى عاد نكورو الكفته ديالنا عاد نديروها في الطاجين. وندوزو دابا لاصوص اللي غادي نديرو في الطاجين. بعد ما درنا الطاجين يسخن فحنا كنديرو الزيت، كنديرو الثومه، لاصوص، تحميره، الكمون، الخرقوم، اللي بقى علينا ديال القزبور والمعدنوس، رويس ديال الهريسه، شويه الهريسه، شويه ديال الاعشاب منسمه، البزار، تقريبا معلقه كبيره تاع طوماط كونسونطري، وشويه ديال الملحه. وكنحركوه مزيان وكنخليو لاصوص ديالنا طيب تقريبا واحد 15 دقيقه، ومن بعد كنضيفوا عليها الكفته ديالنا. فحنايا كنضيفوا لها الكفته ديالنا تنستفها بهذه الطريقه هذه. ونخليوه يطيب ومره مره نسقيو. فهاد الحركه ديال بانك تسقي الطاجين مره مره فهي مهمه. ونتلاقاو للتذوق ان شاء الله. وبعد ما طاب الطويجين ديالنا فهذه هي الطريقه كي تيجي. وهنا كي تجي الكفيته داكشي يا سلام. بسم الله. وحتى نتوما جربوا هاد الطويجين هذا وخليونا في لي كومونتير كي جاكم، وما تنساوش ديروا بارطاج الفيديو ديالنا وجيم. وتحياتي.